نوض دير الخير، راه العمر قصير. السلام عليكم خوتي المغاربه، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ نتمنى ان شاء الله دائما تكونوا بخير وعلى خير. الله يفرحكم يا ربي يا ربي يا ربي، امين. بغيت غير نفرحكم ودائما كنتجاوب معكم. نتوما شوف دابا حنا عائله مول الخير، عائله انت وانتي وانت، كلنا غادي نديروا العائله مول الخير. كنبغي نبارطاجي معكم دائما الجديد. شنو هو الجديد؟ كنا درنا الفيديو نتاع داك السيد اللي خاصو الكرسي المتحرك ديال الضوء électrique، لانه القصه ديالو مسكين طاح من الشجره ما بقاش كيمشي، والظروف شويه صعيبه، وكتعرفوا داك الكرسي électrique غالي شي شويه. مبروك مبروك، لقينا الكرسي، لقينا الكرسي، لقينا الكرسي، الحمد لله. والجميل في الامر شكون يعطينا هذا الكرسي هذا؟ شكون عطاه لنا؟ واحد الاخ الله يجازيه بخير، محمد امين بويشه، بويشه يمكن ولا بويشه، محمد امين. مهم من مراكش، هو مسكين من ذوي الاحتياجات الخاصه، الرجوله من ذوي الاحتياجات الخاصه، فهم وعرف وفهم القيمه نتاع داك الكرسي، حيت دابا هو الحمد لله شي واحد دابا عنده واحد جديد، هذاك كان غير جالس عنده، قال حتى انا غادي نعطي لذاك السيد. بغيتكم المغاربه كلكم تكتبوا commentaire وتدعيو مع داك السي محمد امين، محتاج حتى هو للدعوات ديالكم، دعيو معاه، محتاج، كنقول لكم محتاج للدعوات ديالكم، دعيو معاه ربي يشافيه حتى هو ترجع له صحته ان شاء الله باذن الله. هو مسكين تبرع علينا بهذا الموتور هذا. غير المهم هذا الموتور هذا خاصو دابا batterie واحد la boîte ديالو تصاوب له. الموتور ديال الدور غالي، دابا خصنا غير batterie وديك la boîte ديالو باش غتصلح القيمه، باش غتصلح هادشي كله 1100 درهم على حسب ما قال السي محمد امين. بغيناكم تساهموا معنا نجمعوا هذا المونطو هذا، بغينا داك السيد ماشي غنعطيو الموتور خاسر، بغينا نساعدو حتى ماديا، صافي ماشي بزاف، راه بانوا ديروا هذا الخير هذا. 1100 درهم، 1100 درهم. يلا شكون هذا المحسن اللي بغى ان شاء الله تكتب له في الاجر ديالو في الميزان الحسنات ديالو؟ فرحوا لنا هذيك العائله الله يرحم والديكم. اللي مهم واللي كبير دابا حنا لقينا سميتو هاد الموتور هذا ديال électrique. شكرا سي محمد امين، كنحييك، الله يخطيك علينا خويا. ودابا خاصنا 1100 درهم. شكون هاد المحسن او هاد المحسنه او هاد الاخ او هاد الاخت اللي غادي يساهم معنا؟ نقدروا نقسموها حنا على 4 ولا على 5 كاع ماشي مشكل، باش ما قدرك الله اتصل بينا 0649 96 83 16. مول الخير عيطوا عليا وغادي نشوفوا كيفاش غادي نديروا، نعطيكم ال compte نتاع الجمعيه او مباشره ندوزوها السي كاع، مباشره السي حسين دريس داك المحتاج، راه النمر ديالو غتكون كذلك في التصويره، نصيفطوها مباشره. حسن مباشره، ما تعطيونيش شي درهم من جيبي، مباشره دوز للسيد. غادي نصيفطو نجيبو الموتور من مراكش لميدلت وتما باش يصاوبو نصيفطو له. صافي مزيانه الفكره هذه كاع، مزيانه مزيانه، نصيفطو له الفلوس مباشره. هاد التليفون ديالو تمايا ولا شفنا الفيديو ديالك، هكا البركه هذه بينكم وبين اللي خلقك، الله يقبل لك. المغاربه ديروا الخير وكنشكركم. شوف دابا حنا الحمد لله ولات عندنا واحد العائله كبيره، عائله مول الخير. حنا لونسينا الفيديو، ها هو السيد جاوب معنا، كاين الناس اللي جاوبوا معنا، غير واحد السيد سميتو سعيد قال لك كنشكرو حتى هو جاب لنا الموتور، ولكن c'est dommage لقينا نتاع الدراري الصغار، صغير ما يصلحش للرجل الكبير. يلا يلا نوضوا باش ندوزو لحالات اخرين، غادي نبلبلوها كما كيقولوا، غادي نديروا الخير، غادي نفرحوا الناس. انا فرحان بزاف والله ملي غادي نشوف داك السيد غادي يفرح، واللي بارطاجا، اللي دار غير بابسط الامور، غير النيه ديالو دعمنا في هذا المشروع هذا ودار j'aime ولا دعا ولا دار شي حاجه، ربي سبحانه وتعالى حتى هو غادي يستافد من هذا الاجر هذا. خاصنا 1100 درهم المغاربه، خاصنا 1100 درهم، ماشي شي حاجه كبيره. نتمنى شي محسن او شي اخ يتجاوب معنا ويوفرها لنا باش تكمل الفرحه ديالنا ان شاء الله باذن الله. شكرا لكم خوتي المغاربه، وان شاء الله من بعد هذه الحاله ندوزو واحد الحاله اخرى عاوتاني وحنا غاديين، حيت ما يدوم غير الخير، وحنا بيناتنا الدرويش كيحس بالدرويش، الشعب للشعب، ولاد الشعب لولاد الشعب، نايضه بيناتنا. شكرا لكم، نوض دير الخير راه العمر قصير.